عايز اقول لكل الناس دلوقتي الفراخ هي احسن حاجه، ارخص من السمك. اللي عايز يجيب فراخ يجيب دلوقتي فرخه في المحل ب 60 و 61. ارخص حاجه دلوقتي الفراخ. بقول لكل واحد صاحب عيال ما تروح تشتري لحمه تطلع لحمه حمير، ولا اقول لك روح اشتري سمك ويطلع السمك مركون في الثلاجات بقاله سنين. يا عم الحاج اشتري فراخ. الناس اصحاب المزارع بيبيعوا الفراخ ببلاش، بيبيعوا الفراخ بحاجه تكلفتها ب 60 جنيه في المحل. احنا بنحملها ب 54 جنيه، بنضيف عليها 2 جنيه، وصاحب المحل بيضيف عليها 4 جنيه. تنظيف واداره وايجار محل وكهرباء وميه، هم دول مكسبهم. يا جماعه الناس الغلابه اللي هم مش لاقيين اللي يجيب العيش الحاف، لو هتعرف تجيب فرخه النهارده روح هاتها من الفراخ تزيد تاني. اليومين الحر دول هم دول اللي تعرف تاكل فيهم. اما الساعه تخش انسى الفراخ بقى ودور تعمل فته بالميه، فته بالعيش. حط شويه ميه وفي التوم وشويه سكر. هاخد عنوان من الحاج عبد المغيث. حاجه ابو جوز الشله. هو ايه اللي مش هنا؟ هو جوه. اتصل لي عليه يا عم هو جوه. يا عم اتصل لي عليه. لما اقول لك هو جوه هو اللي يا عم اتصل. يعني هم 2 جنيه بقوا الشراء زي الزفت. ده اصلا لو احنا نزلنا سعر الفراخ الناس ما معهاش فلوس تجيب فراخ. فراخ ايه؟ الناس كانت بتجيب فراخ ب 20 جنيه، كيلو كان ب 20 جنيه وب 17 جنيه وما كانوش لاقيين يجيبوا اكل. وهي نفس المرتبات، هي نفس الاجره، هي نفس الصنايعي بيشتغل ب 150 جنيه. لما يجيب فرخه ب 150 جنيه هيجيب رز بكام؟ وهيجيب طبيخ بكام؟ هيدفع كهرباء بكام؟ ولو عنده عيل في ثانوي عام هياكله منين ويسقيه منين ويشربه منين؟ مواصلات العيل بكام؟ كهرباء بكام؟ دواء العيل بكام؟ كل الناس الطبقه الوسطى دي بح. الطبقه اللي تحت دي خلاص هم كده في السجون وفي المستشفيات، يعني ما معهمش يجيبوا علاج، ما معهمش يخشوا مستشفى، ما معهمش يروحوا مستشفى خاصه لو حتى هو عنده حاله تسمم. يا ريس يا ريس الناس ما عادتش لاقيه تاكل. بنشوف الناس بتمشي ورا عربات الزباله تاكل منها زباله زباله. ناس كتير بتطلع على شارع البحر يدوروا في الزباله بتاعت الناس الاغنياء، يدوروا في زباله الناس الاغنياء عشان يجيبوا اكل ياكلهم. احنا بنبص المناظر الناس بتصعب علينا. الغفير اللي بقى قاعد على المكان بياخد كام في الشهر؟ 3000 جنيه، يعني اليوم ب 100 جنيه. هيفطر ولا هيتغدى ولا هيتعشى؟ لو انت كمسؤول، لو انت فرد لوحدك هتفطر بكام؟ هتتغدى بكام؟ هتعشى بكام؟ هقول لك على حاجه، ان الله يمهل الظالمين ولن يفلتهم ابدا، ويؤاخذ الله الظالمين بظلمهم في الدنيا قبل الاخره. منهم لله اللي عاملين فينا كل البهدله دي. وانا اقول حسبي الله ونعم الوكيل. انا كعن نفسي عايش مش عارف اقول لك ازاي. عندي بنتين في كليه الطب وبنت في ثانوي عام وعيل صغير وعيله في حضانه، وفي السماء رزقكم وما توعدون. بس للاسف حرام، مفيش دوله عايشه بالعنف ده. حرام حرام حرام. انا لسه مغير فرد الكاوتش لسه مغيرها، ماشي على كوبري الجامعه. الحديد الفاصل بتاع الكوبري مقطوع، مفيش فيه حديد عشان الاهمال بتاع المسؤولين. المشرف اللي بيدور على الكباري للاسف ما بيبصش عليه. والقطع ده بقاله سنين، زي ما هو كده ومحدش سأل عليه. حرام تاخدوا كارته من العربيات كل سنه بتغلوها. عربيات الموقف الجديد بتاخدوا منها كارته وهو خارج، وهو داخل غير الكارته المجمعه، غير لو راح مشوار جيب خط سير برضه بيدفع فلوس. النور قاطع على كوبري الجامعه، النور قاطع مش انا لوحدي اللي فرد الكاوتش شياعي. النور قاطع تما، ده ظلم حرام. نور الكهرباء ده عارفين ان احنا بندفع حقه. طب هو فين الخدمه بقى؟ فين الخدمه؟ كده افتراء وظلم. واحد يكون واحده جايه من المستشفى ومعها عيال، العجله شيعت مني، كل مين يقف لها على الطريق السريع؟ مين يقف على الطريق الدولي ده؟ طريق دولي ما فيش عليه كهرباء؟ حرام والله، والله ده افتراء. العميل اللي كان بياخد 3 اقفاص بياخد قفص واحد. العميل اللي كان بياخد 6 اقفاص ومحله شغال فيه 7 8 انفار، في نفرين 2 بس، نفرين، وبيقول لك انا همشي النفر الثاني واشتغل انا مكانه. يعني تقصد ان مفيش بيع وشراء في السوق؟ مفيش، والفراخ نزلت.
المحل بيع ب 60 ب 61 كانت بكام؟ كانت بحاجه و80 جنيه بحاجه و70 جنيه و75 جنيه. نزلت اهي والناس مش لاقيه تاكل. واقول لك على حاجه، الفراخ بتموت في المزرعه، الفراخ بتموت في المزارع، والعلف غالي. يعني نخش المزرعه، مزرعه 5 6 ادوار، دورين 3 فيهم فراخ ميته. ده فطره يا ريس. الكهرباء لما بتقطع الفرخه ما بتقدرش تتنفس. الفرخه دي عامله زي اللي عيل صغير اللي عايش في حضانه. حرام حرام. العلف لازم ينزل عشان خاطر الناس تعرف تاكل. كده لا في تعليم ولا في اكل ولا في علاج ولا في اي حاجه. ولو دخلت المستشفى تكشف على عيل صغير تلاقي الدكتور لسه امتياز، لسه ما هوش ممارس، طمر عليك يقول لك لو سمحت امشي اخرج بره، كان انا قاعد في وسيط ابوه. ما عادش في رقابه كده، ما عادش في رقابه خالص. نعمل ايه؟ نسيب البلد؟ مش هنسيبها، لان دي بلدنا واحنا بنحبها. دي بلدنا احنا، دي بلدنا مش بلد الاغراب واحنا بنحبها. بقول لك السوريين والسودانيين مالنا ومال السوريين كل واحد مكتوب له اسمه هيعيش فيه. عند الحاج عبد المغيث المكتب اللي على الطريق السريع قبل الموقف الجديد. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل. دلوقتي السوق النهارده بعد المداولات جه الحاج عبد المغيث بلغني قال لي السوق 54. جميل. في ناس حاولت في كفر الشيخ تشتغل ب 53 ونص ما مشتش معاها، وده ابعد لك اهو بديك عناوين كلها جنبك. هتمشي حتى لو واحد قال لك ربع جنيه ولا نص جنيه هتطلع المسافه دي كلها تبوظها في البنزين وفي الجاز. باشا مش مشكله، اجي على نفسي شويه. الوقت المحل الفراخ لما بياخد 5 اقفاص بيقول لك انا عايز قفص واحد عشان الفراخ اصلا بتموت عنده في المحل. ماشي، عشان دلوقتي انت الناس مزنوقه، الناس هتجيب منين؟ احنا بنتكلم النهارده، احنا في التاريخ كام احنا النهارده؟ انت بتتكلم النهارده في 19 ماشي؟ لسه 20 يا حاج. يا باشا قول لي 20، انت بقى جاي لي متاخر. المهم انا بتكلم على الصباحيه اللي انا شغال فيها. تمام. فدلوقتي انت الناس عشان تقبض المعاش محتاجه تقبض كمان 10 ايام. جميل. مين اللي هيروح دلوقتي يقدر يجيب فرختين؟ يا باشا ده غير ان التجار في السوق غير المحل اللي انت بتحكي عنه، لما السوق بيرد هو نفسه ما بيقولش للزبون، بيشتغل بالسعر اللي قبله. ما احنا كنا شغالين ب 58 من كام يوم، ولما نزل بقى ب 55 ما بلغوش الجمهور. المحلات ما بلغتش الجمهور. النهارده احنا خلاص سمعنا 54، يعني هيكون في تقريبا ب 60 جنيه في المحل. بقى ب 60 جنيه. يعني واللي بتيجي غلبانه واللي ظروفها وحشه وبتربي فتامه بنتقلب حقها وممكن ما ياخدش حق الفرخه. والمحلات اللي موزع عليه، المحل اللي بياخد 3 اقفاص بياخد قفص واحد، المحل اللي بياخد قفصين بيقول لك ادينا 10 فراخ. والناس دلوقتي ماشوا العمال اللي عندهم وشغالين بايديهم. الحاج بيروح المزارع بنقول له يا حاج عايزين اوزان كذا وكذا وكذا، يقول لك اللي موجود شيله، الفراخ عندنا ماتت. والراجل بيبقى قاعد بيعيط وهو بيطلع الفراخ من المزارع. ده فطره. جايب علف وجايب دواء وعامل كهرباء وعامل العماله، وللاسف في الاخر ما هوش جايب حق التكلفه اللي هو عملها. انا بس بنصحك لله عشان تلحق ليلتك وتلحق تعمل وتروح تودي اي محل تسلمه بقى بدري قبل الفجر. انت جاي متاخر برضه. ما انا عمال ما انت جاي متاخر يا باشا. وانا من هو النص ارخص واحد بيبيع فراخ وفي البورصه بتاعته الحاج عبده ارخص واحد. فانا قعدت الف على البورصات كلها وعلى كل الناس اللي تعرف مكان فراخ. عشان تقعد واحد على نص جنيه دلوقتي انت هتضيع الدنيا ومش هتلحق زبونك. فانت مع نفذ ب 54 زي ما حكمت المحكمه النهارده وربنا يسهلها. ده يا حبيب قلب صاحب المزرعه دلوقتي بيصوت. انت فكرك صاحب المزرعه فرحان؟ ده شويه الحر اللي جم دول فرفروا الفراخ، بقت الناس هتتجنن. وانا اللي اقول لك الكلام ده؟ ما احنا كلنا ولاد مهنه وفاهمين ان الحر اللي بيبهدلنا هو اللي بيعطل الدنيا دي كلها. لا انا حاج ما باشا ب 52
مفيش الكلام ده والله. طب 53 يابا والله ما في والله ولا 53 ونص تمشي. ده هي التسميع النهارده مش 54 على الجميع. هتقول لي عنوان والله اقرب عنوان. دلوقتي انت قدامك طريقين، يا تروح بشبيش يا تروح لبروك في بوت. ماشي حاجه اللي انت شايفه، بس كل حاجه رخيصه شويه. الناس ما عادتش. لو وزنك تقيل، لو وزنك خفيف هتروح بشبيش. ماشي خلاص ماشي اديني بشبيش. خد. الناس دلوقتي بيجيبوا الهياكل بتاعت الكلاب اللي يروحوا المحلات يشتروا هياكل الكلاب اللي كانت بتاكلها عشان يعملوا لها شرب. كان زمان بيجيبوا الهياكل والرجلين والاجنحه للكلاب، دلوقتي الناس بتشتريها الموظفين عشان ياكلوها. مفيش بيع وشراء، مفيش بيع وشراء. عايز اقول لكل الناس دلوقتي الفراخ هي احسن حاجه، ارخص من السمك. اللي عايز يجيب فراخ يجيب دلوقتي فرخه في المحل ب 60 و61. ارخص حاجه دلوقتي الفراخ. بقول لكل واحد صاحب عيال، ما لا تروح تشتري لحمه تطلع لحمه تحمر، ولا اقول لك روح اشتري سمك ويطلع السمك مركون في الثلاجات بقاله سنين. يا عم الحاج اشتري فراخ. الناس اصحاب المزارع بيبيعوا الفراخ ببلاش، بيبيعوا الفراخ بحياه تكلفتها ب 60 جنيه في المحل. احنا بنحملها ب 54 جنيه، بنضيف عليها 2 جنيه، وصاحب المحل بيضيف عليها 4 جنيه. تنظيف واداره وايجار محل وكهرباء وميه، هم دول مكسبهم. يا جماعه الناس الغلابه اللي هم مش لاقيين رغيف العيش الحاف، لو هتعرف تجيب فرخه النهارده روح هاتها من الفراخ تزيد تاني. اليومين الحر دول هم دول تعرف تاكل فيهم. اما الساعه تخش انسى الفراخ بقى ودور تعمل فته بالميه، فته بالعيش. حط شويه ميه وفي التوم بشويه سكر،